التحرير احنا ما نقول كلمة لا ما تصير. الرفض الزرفي، الرفض توفيق، الرفض عادل، الكل مرفوضين. يا الكاظمي مرفوض، يا اللي جابتك الاحزاب، انت وليد الاحزاب، مو جاي من اجل مصلحة العراق، مو جاي من اجل الشهداء، من اجل الشعب العراقي. انتم كلكم جاي تشتغلون باتفاقيات دولية ايرانية امريكية، فمرفوضين انتم وامريكا وايران، ايران وامريكا تحت اقدام العراقيين الشرفاء، فمرفوضين. ويبقى صوتنا عالي وما يعلى على صوتنا شيء، لان احنا صوت الحق. يا الكاظمي مرفوض، انت جيت من رحم الاحزاب، واللي الصورة اللي نشرت هسه كلكم اللي بالصورة عليكم X، من رئيس الجمهورية لاخر واحد بيكم، عمار الحكيم، العبادي، كل من بالصورة عليه X باسم الشهداء. شنو احنا جايين نلعب؟ يوم جايبين واحد من عندكم مرفوض الكاظمي، وبكل العالم وبكل العراق راح نرفع صورنا مرفوض.